اللهم ارزق أولادنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربهم إلى حبك، واجعلهم ممن تواضع لك فرفعته والسكان لهيبتك فأحببته وتقرب إليك فقربته. اللهم اكفِ أولادنا بحلالك عن حرامك، وأغنهم بفضلك عمن سواك، وسلمهم من شر الأشرار وكيد الفجار، واهدهم لما تحبه وترضى، واحفظهم يا حي يا قيوم من كل شر وسوء ومكروه، وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم رب الأرباب، رب لنا صغيرنا وقو لنا ضعيفنا، وعافهم يا رب في أبدانهم وفي أسماعهم وأبصارهم وأنفسهم وجوارحهم، وآت نفوسهم تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم جنب أولادنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، واجعلهم شاكرين لنعمك وأتمها عليهم. اللهم فجر ينابيع الحكمة من قلوبهم وأجرها على ألسنتهم. اللهم يا سميع الدعاء، أمن على أولادنا بكل ما يصلحهم في الدنيا والآخرة، وبارك لنا فيهم، وارزقنا برهم أحياء وأمواتا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.